دايرين لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في قناة أم خالي العشرين الجديد. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو لي زاكسون فرونسي بعد ما شفنا جميع في الحصة ديال لي فويال لي زاكسون. نبداو على بركة الله. لي زاكسون فرونسي عندنا هاد لاكسون هادي كنقولها لاكسون ايغو فوق او كوم ليتي الصيف l'été. Un étranger هاهي جات في لو مو étranger. عندنا هاد لي زاكسون هادو كنقولهم accent circonflexe. l'accent circonflexe بحال شابو فوق أ فوق أو وفوق إي وفوق أو وفوق أو. بالنسبة لهاد l'accent circonflexe فوق أ comme une âme أولا l'accent circonflexe فوق أو comme une fenêtre هاهي جات fenêtre أولا فوق إي comme une île أولا فوق أو comme hôpital hôpital أولا فوق أو comme le mois août août. وعندنا هاد لي زاكسون هادو كنقولهم لاكسون غراف. هادي اكسون غراف الاتجاه اكسون غراف كوم لابا اولا اكسون غراف سور او كوم تري تري اولا فوق او. عندنا لو تريما على هاد الشكل فوق او فوق اي فوق او. باغ اكزومبل خلينا ندير لي فوق اي كوم عايشة. وعندنا لا سيدي لا سيدي لا سيدي هنايا جات تحت كونسون كوم لي غارسون اولا لو مو en français. إلا لاحظتوا بأن هاد لي زاكسون كلهم جاو فوق لي فويال ما عدا لا سيدي هي اللي جات تحت الكونسون. ونكملو إن شاء الله الرحمن الرحيم. بالنسبة لهنا عندنا لا بونكتياسيون اي لي زاكسون. شفنا دابا لي زاكسون وغادي نعاودو نشوفو ان شاء الله مع لا بونكتياسيون. البونكتياسيون بحال بوين ديكسكلاماسيون. ملي كنتعجبو كنستعملو البوين ديكسكلاماسيون بحال كال بال فلور باغ اكزومبل. عندنا لو بوين à la fin de chaque phrase on met le point. Maintenant, le point d'interrogation. Lorsqu'on pose une question. Par exemple, qu'est-ce que vous faites ici? Par exemple, maintenant, la virgule, maintenant, point virgule, يعني زدنا عليها البوان الفيرغول زدنا عليها بوان لو بوان فيرغول. عندنا لي دو بوان هاد لي دو بوان تيكونوا دائما قبل هاد لي دو غيومي لي غيومي وفي وسط هاد لي غيومي كيكون قولة كيكون شي كلام محصور بين هاد لي غيومي. عندنا لو تري دونيون باغ اكزومبل هاهي لو بوين وكاينه تري دونيون فيرغول يعني لو بوين فيرغول كتكون في وسط كيكون كلمه مركبه كنقولوا لو مو كومبوزي يعني لو بوين او فيرغول لو بوين فيرغول يعني لو بوين فيرغول لو بوين فيرغول. وعندنا قلنا تري دونيون
هو اللي جا في وسط كلمة مركبة. وعندنا لابوستروف هاهي هنايا لابوستروف وعندنا لي بارونتيز هاهما، وعندنا لاكسون غراب بحال شفنا، ولاكسون ايغي هاد شفناها، ولاكسون سيركونفلكس، ولاكسون سيدي، و لو تريما. هادشي هذا كنحتاجوه لان ملي كنكونو كنقراو شي تكست كنحتاجو هاد لي بونكتياسيون لي زاكسون. والى اللقاء في معلومة اخرى، والسلام عليكم ان شاء الله.